السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أيها الأحبة والإخوة أينما كنتم. اليوم مع حلقة حول استعمال طريقة القلم التي كنت قد نشرتها سابقا، قدمتها في إحدى حلقاتي. لاحظت أن البعض أو غالب الذين يستعملون هذه الطريقة يستعملونها بأسلوب خاطئ. بالتأكيد بما أنهم يستعملونها بأسلوب خاطئ ستأتي بنتيجة خاطئة أو نتيجة ضعيفة، ربما نتيجة عكسية. كيف؟ يعني قلنا أن طريقة القلم أن نضع القلم هكذا، لاحظوا، في الفم ونقرأ. نتصور أن أو نتخيل أن الهواء أو الصوت يخرج من فوق القلم. طبعا ربما الغالب لم يفهم المغزى. مسألة من فوق القلم هذه يعني تقريبية، أما الهواء فيخرج من فوق ومن تحت القلم، ولكنها طريقة تشبيهية تقريبية. يعني حينما أقول من فوق القلم وأتكلم هكذا، هل هو بالفعل الطريقة أو الهواء أو الصوت يخرج فعلا من فوق القلم؟ لا، ولكن حينما أتكلم أقول الصوت من فوق القلم، يعني أستعمل ثلث الصوت، لا أستعمل كامل الصوت وكامل قوته. وحينما أقول من تحت القلم يعني أتكلم بقوة الصوت واندفاع الصوت بشكل كامل. مثلا هذا التمرين، من تحت القلم، لاحظ ما الذي حصل في استعمالي في كلا الطريقتين. الطريقة الأولى التي هي من فوق القلم كنت أتكلم بثلث الصوت، لا أدفع الصوت بكامل قوته. من تحت طيب، هذه الطريقة باختصار شديد وببساطة، حينما أقول من فوق القلم كما قلت أستعمل ثلث الصوت. كيف؟ يعني حينما تأتي إلى شخص لتهمس في أذنه، أو أنك مع نفسك تدندن بلحن ما، هل ستدندن بصوت عالي بصوت مرتفع أم بصوت منخفض؟ كيف تدندن مع نفسك؟ يعني هل ستدندن هكذا إن كانت هذه الدندنة فتبا لهذه الدندنة، هذه فضيحة. الدندنة يعني بصوت منخفض، صوت هادئ بينك وبين نفسك، لا بينك وبين الأمة كلها. هذه هي الدندنة. البعض يضع القلم في فمه ويصرخ، حتى أن جيرانه يصرخ من حزنه ومن شدة غيظه من هذا الصوت. لا، ليس هذا المقصود. المقصود أن تدندن بينك وبين نفسك بصوت منخفض هادئ. هذا هو كل ما في الأمر. يعني مثلا حتى لو كانت العملية هذه بدون قلم، فقط اجعل في ذهنك وفي بالك أنك تدندن مع نفسك. يعني حينما أقول مثلا آتي لأدندن مع نفسي تطبيقا لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يتغن بالقرآن. آتي فأدندن بالفاتحة: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. همس. هذه هي الدندنة التي أقصدها، أن تقرأ بصوت هادئ خافت تسمعه أنت، لا يسمعه الناس. هذه هي الدندنة، وهذا هو المقصود من هذا التمرين، أنك تقرأ بصوت هادئ. فإذا ما تعودت
طبعا في بداية الأمر ستجد الأمر شيئا ما فيه صعوبة، لأنك متعود أن تنطلق بصوتك، يعني جريندايزر انطلق يسمعه سابع جار، هذا هو الذي تعودت عليه طيلة حياتك. أما أن تأتي فتقرأ بصوت منخفض، طبعا هذا الصوت الخافت الهادئ شيئا فشيئا سوف تسيطر عليه، تتعلم أن تقرأ بصوت منخفض هادئ مما يجعلك تسيطر على هذه الطبقة. الآن حاليا هذه الطبقة صعبة عليك. لماذا؟ لأنك لم تتعود عليها، متعود أن تأخذ حريتك في صوتك، تصرخ، ترتفع بالصوت، تفعل ما يحلو لك. أما في هذه الطريقة فأنت لا تستعمل كامل الصوت، ثلثه شيء قليل منه، مع المحافظة على الهدوء وأن تقرأ بطبقات معينة أو بلحن معين. إذن صوتك سيجد الأمر في بداية الأمر غريبا عليه، يشق عليه نوعا ما. فيما بعد وبعد التمارين والاستمرار عليها ستجد صوتك أنه أصبح طيعا لينا متعاونا معك، يطيعك في كل الأمر. إذن نأتي لنبدأ بهذا التمرين ونأخذ تمارين الصوت لكي نقوي هذه الطبقة عندنا، طبقة ثلث الصوت، هذه الطبقة المهملة عندنا التي لا نستعملها، والتي حقيقة جمالية الصوت تكون فيها. هذه الطريقة لمن أصواتهم عالية أجشة غليظة مرتفعة. حينما تأتي فتقرأ بثلث الصوت أنت تهمل الشطر الذي فسد من صوتك. طبعا كل صوت بالذات هذا الكلام للمدخنين الذين انتقموا من أصواتهم وأجرموا بحق أصواتهم. الصوت نعمة، فحينما تأتي وتدخن أنت كأنما تحكم على صوتك بالإعدام، وبعد أن تفسده ليل نهار وتعمل على تخريبه وتهديمه وزوال جماليته تطلب أن يكون صوتك جميلا. بالله عليك كيف تطلب أن يكون صوتك جميلا وأنت تعمل ليلا على تخريبه؟ متى يبلغ البنيان تمامه؟ إذا كنت تبني وغيرك يهدم. إن كنت تقوم بتمارين الصوت لساعة فأنت تدخن لساعات، وكيف يتساوى الأمر مع التخريب والبناء؟ إذن نأتي لنقوي هذه الطبقة التي هي طبقة ثلث الصوت، طريقة القلم. الآن لنركز على الكلام، ولمن لم ينتبه من البداية، التمرين الحالي للذين هم أصواتهم قوية أجشة فيها نوع من الضخامة أو الارتفاع أو الحدة، هؤلاء سيخدمهم هذا التمرين. الصوت العالي المرتفع الغليظ، هذا التمرين يخدمهم خدمة رهيبة. ادعوا لي بعدها. لاحظ معي أخي الكريم. 3 درجات. نفس العملية بالقلم. هذا التمرين بالنسبة هذه الحالة. لو جئت فقرأت نفس التمرين بكامل صوتي، هذا الصوت الآن من تحت القلم بكامل دفع الصوت، طيب أنا صوتي غليظ أصلا، هو بالأصل مرتفع عالي، لا يخدمني الطريقة القوية، يخدمني طريقة ثلث الصوت. همس طبعا. هذا هو التمرين الأول. التمرين الثاني، لاحظ، صعدت 4 درجات إلى الخامسة، 5 إلى 6، 6 درجات. الآن إلى 7، 7 درجات.
الثامنة ثمان درجات. الآن أخذت سلما كاملا. لاحظ هذه التمارين، طبعا هذه أتمرن عليها بثلث الصوت لكي أقوي هذه الطبقة. أما إذا جئت فطبقت نفس التمرين على الصوت الاعتيادي هذا بكامل الصوت بثلث الصوت ثمان درجات. نزولا سيكون عندي 7 درجات. هذه الثامنة 7 6 5 4 3 2 1. لاحظ صعودا 8 نزولا 7. هذه 3 صعود 2 نزول. أعيد الآن 4 صعود 3 نزول. الآن 5 صعود 4 نزول. الآن 6 صعود 5 نزول. خمسة. الآن 7 صعود 6 نزول. لاحظ الآن 8 صعود 7 نزول. ثمانية صعود 7 نزول. هذه التمارين طبعا أنا قرأتها على عجل، أحاول قدر المستطاع أن أختصر الفيديو، وإن كانت هذه الدروس حقيقة هكذا نسمعها يعني بشكل خاطف، إنما هي تحتاج إلى تمرين، تحتاج إلى تصحيح، لأن الكثير لاحظت هذا الشيء يطبقها بشكل خاطئ فيقول لم أجد فائدة. البعض استفاد ممن ركز وطبق بصورة صحيحة، البعض لا. هؤلاء البعض الذين لم يستفيدوا من التمرين طبقوا التمرين بشكل خاطئ. يعني أحدهم قال لي أنا الآن أقرأ من فوق القلم، اسمع إلى تمريني صح أم لا؟ كل هذا الغلظ من فوق القلم، فكيف يكون من تحت القلم؟ الله يسترنا إن كان من تحت القلم. هذا التمرين بقوة الصوت، هو يقرأ ويظن في نفسه أن الصوت يخرج من فوق القلم، أما حقيقة فالصوت هو يطبق من تحت القلم. هذا التمرين الذي من تحت القلم الصوت بقوته يعني يستفيد منه من المذيعون بالدرجة الأولى لمن يعملون في الإذاعة، وثانيا يستفيدون منه الطلاب أو الطالبات الذين في صوتهم شيء من الحدة، من الخفة، من الرقة، يعني أصواتهم رقيقة حادة رفيعة. هؤلاء يخدمهم التمرين من تحت القلم. أما من فوق القلم للذين أصواتهم غليظة أصلا، سواء كانوا نساء أو رجالا. أنا عندي الكثير من الطلاب والطالبات فيهم هذه المشكلة،
الصوت عندهم غليظ، بغض النظر أن تكون أنثى أو أن يكون ذكر، ولكن المسألة في الصوت. هذه يعني هذا خلق الله سبحانه وتعالى. بعض الناس أصواتهم رقيقة خفيفة، بعضهم غليظة ثقيلة، كل وطبيعة صوته. إذن التمرين، إذا ما أردنا أن نحقق هذا التمرين، إن لم تكن قد استوعبت مسألة فكرة من فوق القلم، فركز معي أخي الكريم، ركزي معي أختي الكريمة على طريقة الهمس أو الدندنة حينما تأتي لتدندن مع نفسك. كيف ستدندن؟ هل الدندنة بصوت مرتفع يسمعه الناس أم بصوت منخفض؟ هذا هو الأمر. لاحظ إلى سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لاحظ أنا قرأت بصوت منخفض دندنة. طبعا الصوت واضح لأن بيدي يعني ميكروفون مكبر صوت، أما إذا جئت أدندن لن يسمعني القريب مني. إذن هذه هي طريقة من فوق القلم، وهذه هي التمارين التي نطبقها. طبعا إن شاء الله تعالى لنا تمارين أخرى على هذه الطريقة لكي نضيف إلى هذه الطريقة، أي طريقة من فوق القلم أو استعمال ثلث الصوت، القوة والمتانة لكي نستطيع أن نقرأ بها. فلهذا أرجو من الإخوة والأخوات الالتزام بهذه التمارين واستعمال طريقة من فوق القلم أو لنسميها الدندنة، وسوف تلاحظون الفرق العجيب في أصواتكم بإذن الله بأقرب وقت، وخصوصا قبل الإفطار، قبل الفطور الصباحي صباحا، قبل أن تأكل أو تأكلي أي شيء. عليك هذه التمارين، وإن استطعت أن تقرأ شيئا من القرآن لمدة 10 دقائق بهذا الأسلوب خير وبركة. افعل هذا الشيء يوميا، خصوصا على الريق خصوصا، وبعدها افعل هذه التمارين قدر المستطاع، على قدر ما تستطيع، ولكن على قدر ما تعطي سوف تحصد، على قدر ما تعطي سوف تأخذ. أما أن تتمرن لمدة 10 دقائق أو 5 دقائق ثم تطلب من هذا الصوت الذي أنت تقرأ به لمدة 30 أو 20 أو 50 أو 600 سنة، انظر كم عمرك، كل هذه السنين تقرأ بطبقة معينة ثم تحاول أن تغير هذه الطبقة ب10 دقائق، يستحيل. إذن أنت تحتاج إلى فترة زمنية، ولكن كلما تمسكت بالتعليمات والتزمت بها وبهذه الطريقة إن شاء الله بأسرع وقت سوف يتغير صوتك طبعا نحو الأحسن، وسوف تعجب بصوتك أنت أولا ثم الناس بعد ذلك. أسأل الله عز وجل أن أكون قد قدمت شيئا نافعا لكم، وأن تكون هذه الطريقة نافعة لحضراتكم. ختاما أحبابي وإخواني، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ودعمنا بالإعجاب، فإن إعجابكم يساهم في رفع هذه الحلقة لكي تظهر وتنتشر ويسمعها أكثر الناس الذين هم ممن بحاجة إلى هذه التمارين. بعضهم وربما حينما يتعلم هذه التمارين يصبح قارئا متمكنا، والفضل لله أولا وآخرا، ثم لك لأنك شاركت في مثل هذه الحلقات التعليمية، والدال على الخير كفاعله. ولا تنسوا أحبابي وإخواني الدعاء لوالدي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.